السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. واش راكم غاليين؟ صباحكم لحشويه. نطلع عليكم زهره متابعين توعي اينما كنتم. تحيه كبيره مني اليكم جميعا. نشكركم على الدعم ديالكم، على المتابعه ديالكم وعلى التحفيز تاعكم المشجع اللي ديما يخليني افونسي للامام. اليوم نطلع لكم فيديو جديد. اليوم الاطباق السهله المحمره المجمره في خاطر المتابعين توعي، سولتو البنات اللي راهم مبتدئات يحبوا ديما نحاول نشارك معهم اي وصفه تكون هكذا عندي نحب نشاركها معهم يدوا فكره عليها. ونشكرهم بزاف على هذوك التطبيقات اللي راهم يبعثوهم لي على الخاص. سعيده جدا من هذا الشيء، وان شاء الله يا ربي نقدم لكم وصفات مفيده، وصفات تستفادوا منها. واليوم جيتكم بدجاج. عندنا لي كويس راح نحمروهم في الفرن، راح نديروهم بزيتون ايفيلي هذاك الكبير، ونديروهم بشامبيون، وراح نوري لكم الطريقه الصحيحه كيفاش راح يجيكم بزاف بنين. اكيد ما تنسوناش ليجام والبارطاج والدعم ديالكم. واكيد زهره ديما نحاول نعطيكم حاجه مفيده، حاجه تستفادوا منها. الاهم من هذا الطبق تاع اليوم راح نعطيكم كيفيه تاع الدجاج، التتبيله الخاصه اللي راح تجيكم بزاف بنينه. هذاك الدجاج كيفاش راح يجيكم طايب، هذيك العظمه تنحى وحدها كما يقولوا. كل الطرق الصحيحه اللي المبتدئات اللي يقدروا يستفادوا منها. نبدا بسم الله على بركه الله، وفرجه ممتعه. بالنسبه لهذا الطبق تاع اليوم راح نسحقوا يعني المقادير سهله. عندي لي عفوا حنقول لوز بس كنا ورس الحلويات. زيتون إفيلي هذا الكبير. عندي هنا الفطر، كميه صغيره من الفطر، علبه من الياغورت ناتورال. عندي هنا زعتره، عندي هنا حشيشه، عندي حبه بصل اخضر، راح نستعمل ثوم وحبه طماطم كبيره، وبيان سور راح نستعمل ليكويس تاع الدجاج اللي راح نوري لكم دوكا الطريقه كيفاش. اول حاجه شديت هذوك ليكويس بيان سور نقيتهم مليح مليح. انا استعملت الخل الاحمر هاوليك قدامكم والملح، يعني هذيك هي الطريقه. هنايا راح نوجد هذيك الصلصه اللي راح نتبلو بها هذوك ليكويس. اول حاجه استعملت علبه ياغورت هذاك الطبيعي، حطيت عليه بخسك واحد الحبه تاع الثوم رابي. هنا كنت مرابيه انا 2 حبات. درت عليهم رشه هذيك تاع الملح لانه ليكويس هذوك راح نرشهم شويه بالملح. درت هنايا انا بالنسبه للتوابل واش حنستعمل كيري فقط، واستعملت يعني حمزه خفيفه كما يقولوا، نص ملعقه صغيره من فلفل احمر. يعني لا بليبار كان الكيري هو اللي كان عندي في لاغوسيت تاع اليوم. حطيت عليهم 2 ملعق من زيت نباتي، وحطيت عليهم الزعتره. قلت لكم استعملت الكيري، الملح، درت علبه من الياغورت، 2 ملاعق زيت نباتي، ودرت عليهم الزعتره. خلط هذيك الخلطه جيدا. هذه تتبيله راح هذاك الياغورت راح يساعد هذاك الدجاج، راح يجيكم بزاف طري، يجيكم بزاف يعني تكونوا هكا يطيب لكم روعه. من بعد راح تسيوها المبتدئات اللي ما عندهمش فكره على هذا الموضوع، وراح تعطوني رايكم، راح يجيكم بزاف بنين. انا شديت الكويس هذوك ديالي. بيان سور تجيبوا اي عفسه سنيوه ولا اي مول يدخل لكم في الفوق عادي. راني نمسح كامل كما تشوفون، الطريقه راهي قدام عينكم. مسحت هذوك الكويس جيدا، حطيتهم في هذيك السنيوه ديالي. انا نحب نطيب، قلت لكم في الهديه طيب لي بيا. حطيت هكذا كامل هذيك الصلصه من الفوق هكا كما راكم تشوفوا هنايا وشنو انا راح نخليها بجهه، ونروح نوجدوا الصلصه اللي راح نديروها. هنا عندي مقلاة، حطيت عليها 2 ملاعق من زيت نباتي، حطيت عليها حبه تاع الثوم هذيك اللي كنت حكيت لكم عليها. هنا استعملت البصل الاخضر، درت حبه بصل اخضر، وحطيت هذاك الفطر مع هذاك الزيتون. بعد ما تكونوا نقيتوهم مليح، غسلتوهم مليح، نحيت لهم كامل هذيك المروريه. يعني بالنسبه للزيتون احسن تغسلوه جيدا مع هذاك الفطر. حطيتهم هكذا في مقلاة، راح نحطهم على النار، وبيان سور نبداو نقلي فيهم ونخليهم حتى يتقلاو جيدا. من بعد كي تشوفوهم تقلاو مليح بدا هذاك البصل يدبال وكل حاجه. واش راح نديرو؟ ديجا هذيك الثوم هذاك البصل يمد واحد الرائحه روعه. هنا الريحه راهي تقولكم ما نحكيوش عليها. هنا واش نجيبو؟ نحطوا عليها هذيك الحبه تاع الطماطم، وحطيت عليهم هذيك يعني درت كميه صغيره تاع الحشيشه هذيك دبشه ولا شو يقولوا لها، تمد هذيك البنه. هنا مرقت بنص لتر من الماء، وخليتهم بخسك واحد 10 دقائق. ومن بعد جبت هذاك الخليط وحطيته على هذوك الكويس اللي كنا مازال ما عاد مسيناهم كامل، ما عاد دخلناهم الفرن. هنايا فرغت هذيك الصلصه. بيان سور حنديروا بابي كويسون، ندير بابي الومنيوم، حندخلوهم للفرن.
ونخلوهم ياخدوا كامل وقتهم. ولا بالكم كيفاش تجيكم هذيك البنه رائعه. بيان سور ما تحلاش ابار الى درنا هنايا الكسره ولا الخسيس واش يقولوا. درتها هنا بزعتر ونعناع، ودرت تانيك سامبل يعني هنايا. الطبق تاعنا راهو واجد، راهو محمر مجمر كيما يحب الخاطر. نحكي لكم على البنه جا بزاف بزاف بنين. هذاك الدجاج تاع طايب روعه. كما قلت لكم ماكش كيما تاكلوا عفسه حاجه في المنزل. انا بالنسبه للدجاج محمر ولا هذو العفايس نسيبو تاع المنزل اللي يجي روعه ويجي حاجه نقيه، حاجه مع كما يقولوا احترامنا كامل له. لكن تعرفوا الوقت اللي رانا فيه صعيب باش تدي كونفيونس. هذه قليل وين تلقى بلاصه نقيه هكا تاكل فيها يعني. احسن واحسن كي تكون يعني تعرف بلاصه. ولا الاحسن يعني كما يقولوا حاجه تاع اليد. هذه هي. تعرفوا واش كليتو واش درتو، ان شاء الله ربي يقدر كل واحد يا رب العالمين. هذه هي كما شفتوا هنا يعني نحط في لي بلا ديالي. كما كتشوفوا هنايا حطيت هذوك لي كويس جاو طايبين روعه. هذيك لاصوص اللي استخلصناها شوفوا شحال جات بنينه. هذاك الزيتون جا طايب روعه بعد ما كنا مكورينه بيان سور بهذاك البابي وهذاك الاخر. يعني كل حاجه جات طايبه روعه. وهذيك البنه هذاك الدجاج تلق هذيك المرقه هاك تشوفوا هنايا. هذاك الزيتون بيان سور شرب هذيك المرقه ولا بزاف بنين. راحت له كامل ما فيش كامل ريحه هذيك الحموضيه ولا ريحه المراره ولا جا روعه في البنه. بيان سور اللي شهيتهم في الجنه. نشكر بزاف الاحبه تاوعي اللي راهم يتواصلوا معنا ديما يسقسيو علينا، ربي يحفظهم. شكرا جزيلا. ديجا دوكا راني حتى نحيت الصوت راهم تك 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 ما خلونيش نكتب، ما خلونيش نبعث ندير هذايا. اوكي المهم هنايا الطبق تاعنا هاوليك راه واجد. بيان سور كنت درت معاه حميص ودرت كالعاده نحب انا كسره تاع اليد يا جدك. كسره تاع اليد وحدها. بالنسبه لهذه الكسره راني درتها لكم في القناه. راني درت لكم درت لكم تاع النعناع تاع زعتره، درت لكم كسره سامب، درت لكم بزاف لي فيديو على جال الكسره. روحوا لقناتي لي فيديو القدم تلقاو الطريقه تجيكم كسره روعه كيما يقولوا كيما يحب الخاطر ناجحه 100%. تقدروا ديروها ليكم ولا تقدروا تستعملوها كمشاريع ان شاء الله. كل واحد ربي يقدروا يا رب العالمين. هذا هو الطبق تاعي تاع اليوم اللي جبت لكم. طبق خفيف وجا بزاف بنين. اللي حبوا يتواصلوا معايا على الصفحه ديالي فيسبوك شاف سهره، ولا على الانستغرام تانيك شاف سهره، ولا اي حاجه حبيتوها ولا تواصلوا معايا هنايا خلوا لي كومونتير. واكيد ان شاء الله يا ربي راح ندير لكم اي حاجه تطلبوها مني ان شاء الله يا رب العالمين. يقدرنا على اي حاجه مفيده نقدموها. شوفوا الجد هذاك شحال جا طايب. شوفوا كما راكم تشوفوا هنايا طايب يتفتت وحده جا بزاف بنين. تشوفوا هنايا العظمه، شوفوا هنايا راكم تشوفوا هنايا شوفوا بزاف رائع. شوفوا هذيك العظمه تنحى وحدها هكذا. هاني وريت لكم كامل التفاصيل. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. تهلاو لي بزاف في روحكم. انتظروني فيديو جديد ان شاء الله يا رب العالمين. الى اللقاء. شاف سهره.